السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني، هاي شتلة السداج او نبتة السداج اللي قالوا لي طلبوا مني شلون بنشتلها. هاي ببساطة هيك، شايفين هذا النازل، ها هاي واحد، وهذا كمان نازل لهون، هاي اثنين، شايفين للراس نكبسه بس نطالع المي، شايفين؟ او بتقصروه لسه شوي تاني كمان، ها بتكبسوه بهالطريقة هيك وبتنزلوه بهالتربة. ها هي هاي نبتة السداج، شايفين هدول شلناهم مشان ما يطلع دوري طويل. فينا نزرع هاي من هون، فينا نزرع هذا من هون، نكبسه هيك، شايفين؟ ها هي. وهذا نفس الشي كمان فينا نزرعه، برد بيطلع وبيفرع أخضر من أول وجديد. شايفين كل هدول أخضر، هذا كله من هاي. فيك تشكل، تحط لونين مثلا، تحط لونين، لون من هاد ولون من هاد، هدول كلهم بنقصهم. الله يبارك فيكم جميعا. شايفين هدول؟ هلا بنسقيهم مي وبنحطهم محل دفا، ما فينا نحطهم بالبرد لأنه ما بيطلعوا، محل الدفا دغري بيطلعوا. الله يبارك فيكم جميعا. شايفين هدول كلهم مشتلون من نفس الشتلة. الله يبارك فيكم جميعا.